السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام على سيدنا محمد. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. وعيد مبارك سعيد، تدخل عليكم بالصحة والعافية وباش ما تمنيتو. واخا معطل انا نكتبش لكم، بقاليش الوقت فين نحط حتى شي حاجة، هذه واحد المدة حيت كتعدي الخدمة حتى النهار الاخراني، باقي نهار العيد وانا باقا خدامه. هاد الجليبه هادي هي اخر جلابه كانت في يدي، هانتوما كتشوفوا بالقميص ديالها جات غزاله ما شاء الله. ها هما عندي بعض الموديلات تقريبا عندهم مولاتهم خسران تقريبا نفس الموديل. هاد الجليبه جات هي وديال البنوته ديالها، هانتوما مخدومة ب جلابه بالطوق والقميص ديالها تا هو بالطوق. هادي جليبه بالبنوته غير بالكرميطه، جات خفيفة. الجليبه هادي حتى هي خفيفة بزاف، ديال الشبيكه من الفوق وكريب من تحت. وبالنسبة للخدمة ديالها الرنده والزواق ديال الرباطي. هاد القميص حتى هو بجوهر مهرس والرنده والزواق ديال البريد. هادو جليبات الصغار، هادشي تقريبا شاركته معكم من قبل. هاد الجليبه هادي حتى هي انا دابا عي كندير معكم بحال المعرض ديال الخدمة ديالي، ولكن هذه ماشي الخدمة ديالي كاملة، انا ما نزلتش كلشي، نزلت غير بعض التصويرات هكذا باش ما نسترحض، باش ما نغيبش عليكم بزاف والله. وحطيت هادشي حيت ما عنديش كان انني نمونطي فيديو ولا هادي. هاد الجليبه حتى هي طلعت ما شاء الله، طلعت غزاله، فيها راندا والتنبات والطرس، جات الصراحة الله مزيونه بزاف. وكنتمنى هاد العيد يكون داز عليكم بخير وعلى خير وانتم بصحة جيدة. المهم انا هاد الغيبة هادي غابت عليكم بزاف، وان شاء الله الى كتاب نبقى نرجع مرة على حسب. وكنتمنى لكم النجاح في حياتكم كاملين بكم. سبحان الله العظيم، هاد اليوتيوب شكال الانسان لا غوتي عليه غير واحد المدة، غير شوية ما يبقاش يسول فيك، ما يبقاش يدخل عندك ولو غير الفيديوهات القدام ولا. سبحان الله العظيم، انا كنت كيغيب شي واحد كنبقى كندخل كنشوف فيديوهات القدام ولا. بالنسبة لي انا غبت دابا تقريبا نقول شهر، يمكن تقريبا كنظن طالعه شهر. سبحان الله العظيم، شي واحد تفرج ولا شي واحد سول في شكل والله. شو هاد الجليبه هادي ما شاء الله، جوهره والقميص ديالها توب كريب فيه وريضات، جات فنه حتى هي. بالنسبة للرنده الاكثرية راه كيطلب هاد الخدمة ديال حصيره ومزوقه بديك السنينات في الجناب، ولا ديك اللي فيها الجوهر مهرس بحال هادي. دابا انا الجلابه الاولى اللي وريتكم راه ماشي هي هادي، هادي وحده اخرى. هي لا لاحظتوا الزواق مختلف، الاخرى عندها الزواق واقف وهذه عندها مقلوب عاد بعضيتو. تقريبا هي نفس الدرس نفس الخدمة، ولكن الثوب مختلف، الاخر لون مغموق هذا لون بارد. تقريبا بحال تقريبا نفس الخدمة. الصراحة طلعوا واعرين بزاف بزاف، والحمد لله الحمد لله نقدرت انني كل واحد الحاجة ديالو عجباتو، هذيك هي الفرحة. ملي شي واحد كيدي مع عندك خدمة ديالو بياسه ديالو جابها ليك وهو فرحان وعجباتو وما كانش متوقع بانه هو غادي يجبر ديك الخدمة هذيك ديك الاتقان هذاك، راه هذيك هي. ما كيهمش انك تشد الفلوس ولا، راه الخدمة اللي كتخدم راه بحال كتبيع وجهك. خدمة راه شي حاجة خصك تخدم وانت عارف راسك شنو كتعمل. هذا ما كان. المهم جبت لكم مقتطفات من الاعمال ديالي غير. باش ما غير باش نبقى في اليوتيوب. اما هو ماشي باش على شي واحد باش يتفكرني ولا شي واحد باش يدخل عندي. والله ما بقى عندي ديك الهدف ديال ان شي واحد يدخل عندي ولا عندي، كلشي كيف كيف والله. بحال بحال صافي، عرفت شنو كاين، عرفت كنت سبحان الله العظيم كيقولوها لي والله صعب. ملي عرفت شنو كاين صافي ما بقاش هذاك. بغى يدخل عندي مرحبا بيه، اللي ما بغاش يدخل عندي هذاك مرحبا بيه. كل واحد الراي ديالو، كل واحد وافكارو، كل واحد هادي ديالو صافي. المهم انا نركز على واحد الحاجة لانني غنخدم، وغادي الحاجة اللي غنخدمها غنزلها. انا قلت لكم اللي يدخل عندي مرحبا به، حتى انا كذلك غندخل عنده، ما دخلش عندي ما ندخلش عنده. هذا ما كان صافي. حياتي هادي. ما يمكنش انك غدا شي واحد ما كيبدلكش نفس الشيء غادا تعطيه، لا، فاقد الشيء لا يعطيه صافي. حنايا هذا ال domaine ديالي، وان شاء الله غنزيد فيه ان شاء الله يا ربي. كنطلب من الله سبحانه وتعالى انه نحقق داكشي اللي باغا، ولو واخا جزء منه صغيور. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى انني نحققه ان شاء الله يا ربي. هذا ما كان، نطور من نفسي ونزيد لقدام ان شاء الله يا ربي. حتى هاد القفيطر راه سبق لي شاركته معكم شحال هادي، حتى هو نزلته. ولا عندها شي خدمة ديالها، ولا اللي عندها شي موهبة مثلا خياطة، طرز، نبات، اي حاجة تفرغها في. حتى بالنسبة للعصب اللي بغى مثلا تكون معاص ولا شحال تمشي تعمل اي حاجة، راه ما تبقاش اللهم انك تلاها في الخدمة ديالك ولا تبقى تعصب راسك صافي. وهاد الجلبه حتى هي ما شاء الله جات غزاله، حتى هي سبق لي شاركتها معاكم. هذا تحت مسلم كيبين وفوقاني كاشمير، كتجي صراحة الله مزيونه. هانتوما مزوقه بالصقلي في الذهبي والنقري، جات غزاله وفصاله ديالها مخزنيه. العنيق جا داير حتى هو بالخدمة والزواق. يعني في هاد ال partie جمعت كلشي مع بعض. المهم بغيت نعمل، المهم ندخل، المهم نشارك معكم شي حاجة ولو غير هكذاك وصافي. هذا القميص الجلابه الاولانية بغيت هو نشاركو معكم الصراحة، تا هو طلع غزال بالصحة مولاتو. وهنايا غنقول لكم شكرا لكم بزاف اللي باقين معايا ولا اللي كيدخلوا جداد. غنقول لكم بسلامه عليكم، دمتم في رعاية الله. الفيديو مقبل ان شاء الله يا ربي. مع السلامة.